السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة مطبخ وتدابير قسنطينية. اليوم عشينا كما يقولها عشية كما يقولها مليحة البرود، ومن بعد ساعة ولينا كما يقولها نروحوا لماكلتنا. هي عشاء خفيف ظريف، درت شوية تاع la purée ب les côtes وشهيتكم حباباتي كامل في الجنة. طبعا la purée ما كانش وحده ما تعرفش دير la purée. حطينا البطاطا تاعنا شرشمت و كما يقولها ربيتها بال batteur. انا ربيها بال batteur ولا بالرحايه تاع اليد، تجيني كيف كيف، تجي مليحة خير من ال bras mixeur. نحط لها شوية تاع الحليب وشوية زبدة وشوية تاع فرماج وكما يقولوها ونحطها بجيه. اللي يحب ياكلها هكا وحدها ياكلها، واللي يحب يدير لها شوية تاع la sauce ولا لحم ولا دجاج ولا كل واحد وواش عنده. انا درتها بشوية تاع les côtes تاع العيد كما يقولوها هكا نخدمها وحط خدمتها كما يقولها ونحط حطيتها ليه. وعندي جبت شوية تاع les côtes، طبعا حطيت المقله تاعي تسخن، وجبت la sauce barbecue اللي درتها معكم في العيد، وانا كنت نستعملها يعني من قبل في الانواع اللحوم تاعي، ان كان الدجاج ولا dinde ولا اللحم، كنا الاكثرية تاكلوها في الدجاج مشوي ولا مقلي. وسخروا يعني وصدقوني يعني بنتها يعني لا توصف. جربوها مع اللحم ولا انواع جميع اللحوم، يعني الله يبارك ما شاء الله، ان كانت مقلية في المقله ولا مشوية فوق الفحم، الله يبارك ما شاء الله. جربوها وردوا لي بالخبر. طبعا هكا وبشويه كما نقولوها نروحو مع العيد تاعنا دوكا دوكا كما يقولوها، وفي نفس الوقت ناكلو ونقتصدو وما نكثروش من اللحم، ساعة اللحم ساعة ما كانش، ساعة هكا ساعة هكا. وهذا هو عشانا. درت معاه سليطه variée، شوية كسره، الشي اللي كتب ربي الحمد لله، نعم الكريم على واش عطانا ربي، ربي يدومها علينا نعمه ويحفظها من الزوال. ما جينا نخلصوا العشاء راح عمي تريسيتي، الصيف والتريسيتي، كي تجي الصيف تجي سخانه يروح تريسيتي. وكملنا عشانا كما يقول على ضوء الشموع، وكملت لميت كما يقولها المعنات. كنت راح كما يقولها راح ندير لكم روتين ليلي كما مالفه العادة والعوايد، واش كي نتعشى ونخلص واش ندير في كوزينتي، واش نخدم واش ما نخدمش، واش نفرز واش ما نفرزش. راح جا كما يقولها راح عمي الضوء، وليت غير كما حطيت الماعن في الماشينه ولميت الكوزينة تم برك وخليتها ولا روتين صباحي. لا انا الروتين صباحي ولينا كما يقول هادشي اللي ما درتوش في الليل، اللي مالفه نديرو في الليل راني قاعدة ندير فيه في النهار، نوض الصباح بكري وقاعدة كما يقولها لميتو كما ما جينا نرقدو جا الضوء تما راح الحال. وليت كما نقولها هادشي اللي مالفه نديرو في الليل راني درته لكم في الصباح. هكا كما يقولها نحل البرود، كما يقولها نحل على الدنيا على الصباح على البرود، نسقي شوية كما يقولها les plantes، وكما يقولها ونعقب الشيفونه مع هذاك السائل اللي درت كما يقولها تاع ال gel douche، هو دراعي اليمين في الكوزينة نمسح به كل شيء. وكما يقولها ونبداو الصبيحه تاعي كما يقولها بالخير والهنا، صغيبه نشاط مع السخانه هذه، ربي يقدرنا كما يقولها كي نوضو الصباح نقولوا ربي يوصلنا للعشيه، وكي نوصلوا للعشيه نقولوا ربي يقدرنا كما يقولها نعقبوا الليل ونوضوا على الخير والهنا. وهكا حباباتي، واذا عجبكم طبعا الفيديو ما تنساونيش طبعا ب les j'aime وال partage عفوا مع الاهل والاحباب والاصدقاء. ونقول لكم بارك الله فيكم اللي ديما تفرحوني ب les commentaires المعدوله، واللي يزيدوا لي كما يقولها طلعوا لي في المعنويات، ويزيدوا يخليوني ديما نحوس لكم ديما جديد وديما نقدم لكم جديد. وهذه هي كما يقولها حياة المراة اللي في الدار، ديما كما يقولها نحوسوا ديما حاجة جديدة، ونحوسوا كما نقولها نديروا نوعوا لينا ولوليداتنا. وهكا كما يقولوها. مع الصيف. على بالكم الصيف كما يقولها ما تحبش، تحب ديما البكرة صباح بكري، العبد يخدم خدمته على صباح بكري ونخدمو خدمتنا، ومن بعد ساعة كما يقولوها العبد يضربها بثقيلة. وهكا حباباتي، وهذا هو نهاري، ونقول لكم ربي يخليكم ليا، وان شاء الله ديما تكونوا معايا ديما.